بسم الله، الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم أخواتي الزول في اللون. نرحب بكم في مطبخ البركة والقناعة. اليوم إن شاء الله رايحة نحضر معاكم أكلة تقليدية يطيبوها القبايل وخاصة في الشتاء، نسموها أشباط. ما عندناش مقادير بزاف، غير السميد الرطب وكاس فرينة والملح والماء الدافئ. هذه الأكلة نطيبوها في الحليب. نبدأ على بركة الله. نخلط السميد والملح والماء بالتدريج، نتحصل على عجينة رطبة نعجنوها باليد أو بالبترة. نتحصلوا على عجينة رطبة كما راكم تشوفوا. نقطعوها إلى كريات متساوية. نحلوهم تنين تنين ونديروا بيناتهم زيت المائدة، لكن إذا درنا زيت الزيتون يكون المذاق أفضل. نساعد روحي بالفرينة، وكي نكملوهم كامل نحط الطاجين يسخن، ونبدأ نفتح الأولى بالحلال، نكملها باليد من الوسط إلى الحواف. لو كان نرقوها بزاف ما تتورقش لينا في الطاجين، يعني تلتصق فيما بيناتهم في الداخل وما تتورقش، ما تنتفخش وتكون ورقة وحدة. كي نكملوها باليد نتحصل على سمك واحد، نفدوها للطاجين، نحركوها من خطرة لخطرة. راهي انتفخت. نقلبوها ونخلوهاش تحمر بزاف، تمتم يطيب. لو كان نغفلو عليه يتحرق. نزيد لكم وحده باش تفهموا مليح. على بالي كاين بزاف اللي يعرفوه، بصح في بعض المناطق ما يعرفوش الوصفه. في الاول نبداو بالحلال، من بعد نكملوا لها باليد، دائما من الوسط الى الحواف. باش نرفدوه نلفوه على الحلال ونرفدوه للطاجين، ونعاودوا العمليه كيف كيف كما الاولى. نعسوه ونحركوه. خواتاتي كي تشوفوا هكا طاجين معمر بالفرينه محروقه ما لازمش تزيدوا واحده اخرى فوقه، لازم نمسحوه الطاجين باش ياخذ اللون اللي بغيناه. كي يطيب نضربو هكا شويه بين اليدين باش يتورق مليح ويخرج كاع الفوار اللي كاين في الداخل. شوفوه راه تورق كامل كيما راكم تشوفوا، ساهل. وايضا كي نحو وحده لازم نورقوها، ما نخلوهاش تبرد، نورقوها تمتم. شباب رقيق ما تحرقش.
كي تصيبوا طرف محمر بزيادة نحوه، ما يعطيكمش نظرة شابة في صحن التقديم. انا كنت سخنت الحليب مع ملعقة صغيرة ملح، والملح يبقى على حسب الذوق، وملعقة زيت الزيتون. نحط كمية في الحليب حسب افراد العائلة. نحط الكاسرونة فوق النار، نقصوا النار ونعسوه باش ما يفيضش الحليب. ها هو خواتاتي الشباط تاعنا طاب، نفرغوه في صحن التقديم، نزيدوله زيت الزيتون ونقدموه مع كاس حليب. اللي يحب يزيدلو الحليب بسم الله، اللي يحب يزيدلو البيض او الزبدة يخرج ايضا ما شاء الله. اما كيفية الاحتفاظ به، يوضع في اكياس تجميد او علب محكمة الاغلاق ويوضع في المجمد. عزيزتي المشاهدة، إذا أعجبك الفيديو انضمي إلى عائلتنا بالاشتراك وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد. إلى اللقاء في فيديو آخر بحول الله، وشهية طيبة.